السلام عليكم البنات، كي بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي يكون هذا الفيديو في احسن ظروف عندكم وتتبعوني. شوفوا اختي، الطابله الجديدة راها عندي باينه. كيف ما كتعرفوا، هذا الفيديو هذا ان شاء الله على ال microblading. بزاف البنات كانوا كيقلبوا على ال promotion، راني درتها ودرتها قريبه بزاف ورخيصه بزاف. واليوم بهذه المناسبة جاية عندي واحد la cliente déjà دارت la séance الاولى ودابا تعاود la séance الثانية، وهاد ال cliente غزاله. خليكم معايا تشوفوا شكون هاد ال cliente. دابا البنات راه جات عندي la cliente ديالي، خليكم معايا تشوفوا شكون هي. سلام اختي فاطمة الزهراء، كدايره؟ بخير؟ لاباس عليك؟ مرحبا بك اختي عندنا. لاباس حبيبه ديالي؟ مرحبا بك اختي، مرحبا بك. هي la séance الثانية ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله عجبك الحال ياك؟ مرحبا بك اختي، مرحبا بك عندنا. ربي يخليك، ربي يخليك. بعدا ال local راها قريبه، ما لقيتيش نهائيا ياك اختي؟ نقلتي. مرحبا بك، مرحبا حبيبه ديالي، مرحبا بك اختي فاطمة الزهراء والف الف مرحبا. تفضلي معايا، مرحبا اختي. وصلوك les promotions اختي ديالنا؟ وقيلا انا بعدا راه غير les amis ديالي اللي ما قيلا ما عارفينش بالبرومو ديالي، راني ما حطيتهاش في اليوتيوب، وقيلا عاد نحطها دابا. ياك؟ الصراحة البنات رانا دايرة les promotions زويونين، كاينين promotion في البروتين وكاين promotion في كاع الخدمات، واغلبيه الخدمات كاينه ب 79 درهم. فيها منها l'épilation complète، manucure، pédicure، soin de visage، كاينين بزاف ديال les promotions. وبالنسبة لل promotion في الصراحة انا هاد les promotions هادي شفتهم في كازا، وقلال البنات اللي كيلقاو الفرصة باش يجيو يمشيو من هنا تيمشيو. كيف ما عارفه انت، يعني عارفه في سلا ورباط راه ما تيكونوش بزاف ديال les promotions هابطين، كتلقايهم غير في كازا. وقلت علاش لا، راه قال لك عاند وما تحسدش، انا عاندت وما حسدتش ياك؟ خديت نقلت كيخلوها، نقلت شي وحدين عجبوني وقيتهم، يعني الحمد لله غادي يكونوا بنفعوا لنفس حتى هما. المهم بالنسبة للبروتين راه غير 600 درهم البنات، وفيه ال cadeau يا plaque. وهنا كانت سالات ليا ابتسام كيف ما كتشوفوا. ها نتوما اختي. انتم البنات، انا جيت صراحة شكروا لي واحد السيد هنا في تخفيض رضا، وقلت علاش لا اللي ما نجربوش باش ما نبقاش نطلع لكازا ونبقى جايبه السلعة ومعذبه وهادي كيف ما كتشوفوا معايا ديما في الفيديوهات. المهم جيت لعند هذا السيد هذا، خديت من عنده السلعه، زعما شنقول لكم، صراحة اثمنه مناسبة.